السلام عليكم، أهلا بكم في فيديو اليوم. وصفتنا اليوم كيكة الليمون الحامض. غادي نزينها بالصوص الحامض اللي كيجي زوين بزاف والمذاق ديالو المنظر ديالو كيشهي. غادي نقدمها معكم ان شاء الله بطريقه سهله وبسيطه، مقادير متوفره في كل بيت. طريقه تحضير الكيكه اللي كتجي رطبه بزاف وكتجي بنينه وكتذوب في الفم، طريقه مغايره. خليكم معايا باش تشوفوا طريقه التحضير ومقادير كيكتنا اليوم. لتحضير كيكة الليمون غادي نحتاجو جوج ليمونات حامضات بحجم متوسط على الشكل هذا. غادي نحتاجو القشر ديالو، ايضا العصير ديالو. غادي نحتاج ايضا كأس العنبة من الدقيق الخاص بالحلويات بالخول بطبيعة الحال. غادي نحتاج كذلك كأس الا ربع من السكر الخشن، سكر سنيدة العبار بكأس العنبة. عندي كذلك ربع كأس من الماء من الصنبور، أي من الحنفية أو الروبيني بارد. يمكنكم تستخدموا حتى نصف كأس ماشي مشكل. يمكنكم تعوضوا أيضا الماء بالحليب. عندي هنايا ملعقتين كبيرتين من البيكنج باودر أو جوج ساشيات. وعندي أيضا 4 معالق من الزيت النباتية، معالق كبار. وعندي ساشي ديال الفاني. عندي 4 حبات من البيض من حجم متوسط بحرارة المطبخ. اول حاجه غادي نقوم بها هي نفصلوا صفار البيض عن البياض. بياض البيض ما خاصوش يكون فيه نهائيا ولا قطره من صفار البيض، باش هكا لان غادي نحضروا بالبياض البيض غنحضروا به ميرانغ، والميرانغ ما خاصوش يكون فيه نهائيا ولا قطره من صفار البيض. غادي نحاولوا غير هكا بهذه الطريقه هذه. انا عندي هذه الاله كتسهل عليا صراحه، ماموره يدير فصل الصفار عن البياض. صافي غادي نكمل ان شاء الله فصل البياض عن الصفار وغادي نمشي نحضر الميرانغ ديالنا. لتحضير الميرانغ ديالنا غادي نحضر اولا غادي نوجد آلة ديال العجانة اولا البيتخان. غادي نوضع فيها صفار البيض، وغادي نضيف عليه كمية من السكر. السكر اللي عندي كأس الا ربع، ما غنضيفوش كامل، غنضيف نصف الكمية ونحتفظ بباقي الكمية للاستعمال آخر. صافي غادي نخدم الآلة ديالي هنايا وغادي على سرعة عالية، وغادي نبدأ بالخلط. ننتظر بعض الدقائق حتى يصير لنا الخليط بدا اللون ديال البيض كيبيض، ما تيبقاش هكاك اصفر، وكيدير واحد الرغاوي كيبدا يطلع على شكل كريمه او ميرانغ كيف ما كتشوفوا. ما كياخذش منا وقت طويل، اقل من 8 دقائق كان عندي الخليط جاهز بالاله هذه ديال العجانه. يمكن لكم تستخدموا ايضا الخلاط الكهربائي، كنحصلوا به على نفس النتيجه، غير هي العجانه او البيتخان كيسهل او كيسرع العمليه. صافي حصلت على هذا الخليط هذا ولا ميرانغ ناجح واقف حتى تدي لنا واحد البيك ديال منقار بحال المنقار. صافي كنعرفوا ان الخليط صار جاهز. هنا غادي نحتفظوا بالميرانغ وغادي ناخذوا صفار البيض في وعاء منفصل وغادي نحكوا عليه او نبشروا الحامضات. غادي نحاولوا ناخذوا غير هذاك الاصفر، ما نحاولوش ناخذوا القشره البيضاء باش ما تجيناش مره في الكيك ديالنا. صافي غنستمر ببشر الصفار ديال او القشره ديال الحامض بجوج، وغادي نعصر الحامضه ديالي على هذا الشكل هذا، نعصرهم بالكامل جوج حامضات. بعد ما عصرت الحامض ديالي صافي نخليه على جنب، وكنضيف النواشف اللي هي السكر، وعندي سكر الفانيلا، وغادي نخلطهم مع البيض كيف ما كتشوف هكا. غادي نخلط غير بالخلاط اليدوي، ما كنحتاجوش خلاط كهربائي ابدا. صفار البيض ايضا كيعطينا كنحصلوا عليه بحال كريمه. صافي وغادي نضيف هنايا ربع كأس من الماء البارد. يمكنكم تضيفوا كما قلت لكم بدل الماء ديروا الحليب اللي بغيتو. وضفت ماكينات زدت الزيت 4 معالق كبار ديال الزيت، زيت نباتيه. وغادي نخلط هكا، وغادي نضيف العصير اللي حصلت عليه ديال الحامض. غادي نصفيه بطبيعه الحال باش نتخلص من كل الشوائب اللي كتكون في الحامض من الافضل. صافي غنستمر على هذه الطريقه هذه حتى نكمل الحامض اللي عندي كامل هكا بالتصفيه ديالو. غادي نصبر بالخلط. صافي كما كنحضروا كيك عادي، غير هي الطريقه ديال ان غادي نضيفوا هنايا الدقيق. غادي نضيف كأس بالكامل ديال الدقيق، غادي نخلو، غادي نعاود النخل ديالو واخا انني كنت غربلته من قبل، ولكن ديما انا كنعاود نخل الدقيق قبل استعماله في الكيكات.
والبيكنج باودر أيضا عندي هنايا 2 معالق كبار، يعني 2 ساشيات. غنستمر في نخل الخليط هكا ديال الدقيق، كأس ديال عنبة كامل. غادي نخلي لكم ان شاء الله العبار بالغرامات في صندوق الوصف. صافي غادي نخلط هكا بهاد الطريقه هذه غير بالخلاط اليدوي كما قلت لكم. وغادي نضيف هنا، غنبدا باضافه المورانغ ديالنا دفعه دفعه، ما غاديش نضيفو بدفعه واحده مع التخليط هكا على هذا الشكل. صافي نحركو بطريقه عاديه من الاسفل للاعلى حتى نحصلوا على خليط يعني يكون اللون ديالو موحد، يختفي البياض ديال المورانغ في الخليط ديال الكيك. نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكميه اللي عندنا كامله. صافي هنا بعد ما كملت الكميه ديال المورانغ ديالي كامله خلطتها مع خليط ديال الكيك، حصلت على هذا القوام هذا. وغادي نحاول غير بديك سباتيلا، غادي نحاول نطلع من الاسفل الى فوق باش نحاولوا الا كان شي دقيق محتاجين في القعر ديال الوعاء نحيدوه ونخلطوه حتى هو. صافي هذا هو القوام اللي حصلت عليه. شوفوا كنديروا شكل 8 وخليط يعني فلافي زوين بزاف. صافي غادي نجيب واحد الوعاء اللي كيدخل الفرن اولا مول، نتوما ديروا المول اللي تحبوا. انا درت هذا المول هذا شكله دائري، يمكن لكم ديروا شكل مربع، اي مول عندكم توفروا يعجبكم الشكل ديالو ديروا. دهنت بقليل من الزيت ورشيته برشه من الدقيق، وغادي نخوي فيه اولا نفرغ فيه الخليط ديالي. صافي هنا غادي يكون الفران ديالي كيسخن على درجه حراره 180 درجه حراره الفران. يعني كتحت على حساب كل فرن. انا عندي فران ديال الغاز. غادي نسخن الفران ديالي عادي كما كندير كما كنبغي نطيب الكيك. نتوما طيبوا الكيكه هذه كما كطيبوا اي كيك عندكم. الا كان عندكم فران ديال الدون نتوما كتحكموا في الحراره ديال الفران ديالكم. انا عندي غير فران الغاز. صافي غتسخنت الفران على درجه على سخنت الفران مزيان، وغادي ندخل فيه الكيكه ديالي بعد ما درت هذه الحركه هذه بالعود خشبي باش نقاد السطح ديال الكيكه ما يجيناش يعني يعوج الكيك، يبقى يجي الكيك شكل واحد مقاد. صافي غادي ندخل الكيك ديالي الفرن يطهى، غنديرو فيه رف وسط حتى يطيب الكيك ديالي ونطفي عليه. لتحضير صوص الليمون او صوص الحامض نحتاج كاس العنبه ديال السكر خشن، عندي ملعقه كبيره من المايزينا او نشا الذره كورن فلاور، وعندي ساشي ديال فاني تقريبا ملعقه صغيره. وغادي نخلط الخليط ديالي هاد النواشف في كاسرول اللي غادي نحطوها فوق النار. صافي غادي نخلطو خلطه خفيفه على هاد الشكل هذا. وغادي نضيف كاس من الحليب البارد، كاس العنبه ايضا. وغادي نضيف هنايا عصير ليمونه حامضه كامله كنشدوها كنعصروها وكنصفيوها وكنضيفوها على الخليط. صافي غادي نخلط المكونات اللي عندي كامله وغادي نرفع الخليط ديالي فوق النار حتى يتقال. هنا من بعد ما حطيت الخليط ديالي اولا الصوص على النار هكا على نار هادئه بطبيعه الحال، ومع مواصله التحريك دون توقف باش ما تحرقش لنا النشا، لان النشا كينزل في قاع الكاسرول. غادي نستمروا في التحريك هكا حتى نحصلوا على خليط القوام ديالو عاقد. غادي يبدا الخليط ديالي بعمل فقاعات على هذا الشكل هذا ويبدا في الغليان. كنأكد على النقطه ديال ان ما خصناش نهائيا نوقفوا التحريك، لان الخليط كما قلت لكم ديال النشا مع السكر كيتنزل في قاع الكاسرول كتحترق. صافي نحصلوا على خليط على هذا الشكل هذا نزولوه من فوق النار. غادي نحاول نوضعو في صوصيير هكا باش يبرد الخليط اولا لاصوص باش نزين به الكيكه ديالي. صافي هنا الكيكه ديالي بعد ما طابت ها هي، شوفوا كيفاش كتجي منظرها تبارك الله زوين، كتجي اسفنجيه هكا. شوفوا تبارك الله كتجي ناجحه وقوامها هش وخفيف بزاف. صافي كنخوي لاصوص ديالي بعد ما برد شويه، يعني ماشي تيتجمد غير يدفى شويه حراره المطبخ.
غادي نحطو هكا فوق الكيك ديالي، نزين بيه على هذا الشكل هذا بشكل عشوائي. وغادي نحاول نمدد الصوص كامل على الكيكه على الوجاكه بهذه الطريقه هذه بشكل دائري، وغادي نحطها في غير في سطح المطبخ، اولا تقدروا تحطوها في الثلاجه حتى يتماسك لنا الصوص. زينت انا بورق ديال النعناع هكا تزيين بسيط. صافي هذا هو شكل الكيكه ديالي بعد ما بردات في الثلاجه، هكا صار الصوص يعني متماسك وقابض في روحو، ونقدروا نقطعوها ونقدموها بالصحه والراحه. هكا كنكون وصلت معكم لنهاية الفيديو. إلا عجبتكم الوصفة خليو لي لايك، خليو لي اشتراك، خليو لي تعليق محفز في خانة التعليقات. كنتسنى التعليقات ديالكم بفارغ الصبر، بدلوهم واقتراحاتكم. خليت لكم راحة، دمتم في امان الله وحفظه، مع السلامة.